بكري. شفت سي عمر، البحر راهو مهول اليوم. راهو شرقي. ما طلعنا والو. السلام عليكم. سلام. واش راكم الحبايب؟ صحة سي البشير. لاباس؟ حابين نسقسيكم، حوس على عمر خويا ما لقيتوش. عمر ملي خرج في الصبحية ما ولاش في العشيه، خبرو كاع ما بانش. وقيلا راه في السفينة ديالو. ايه، فلوكه دوكا كاع داتو ويدا، دوكا رجعاتو، ما تعلم. عزيز عليا بزاف عمر. اليوم. سامي، انا بديت نتقلق، دحمان عندي بزاف ما شفتوش، سلفت له دراهم ما بانش، توسوس يا انا خاوتي. سلفت له. انتوما مرض انتو الزوج، عبالكم السيد عنده 15 يوم اللي راح l'Europe، راحوا دراهمكم. نقتلو اسمك نقتلو. بصح ما دار حتى تصويره في فيسبوك، انا خلعني، sûrement تكون لعبك هو راح فلوكه. تكون كلاتو الحوته normal. بكري. يا بحر الغامق ما تزيد رجال وزوان، شابات وشبان، بيات وصبيان. اليوم. بوجه اللي داتو الله يلا، حوته اللي كلاتو الله يلا، وبوجه اللي داتو الله يلا، والحوته اللي كلاتو. رضا الطلياني تقول كتبها على هاد السيد يا الله. بكري. وين مسافر روح يتحيا وتولي، لازم يولي ويقعد تما، مش عارف ولا يقبلوه ولا لا لا، صافي يكون غير pour le moment. اليوم. واش حمد قرب الصيف، واش تنا؟ خويا هاك parolier تاعك. طلع يا فكرتني. الو. الو، oui chef بانسو. صح امين، واش راك؟ ça va حبيبي. كاش ما وجدت لنا اغنية شابه امين، عبر الصيف وقرب. راني معاه، غير بالعقل، اصبر دقيقة عليا، دقيقة برك. هاني صافي. حبيبي كاين shampoing shampoing shampoing. shampoing shampoing. Shampoing و gel douche، كاين خو؟ عندي gel douche. راه shampoing، gel douche. Gel douche، gel douche. زيدنا ستيك برك يا اخي، ستيك ستيك. يا خلاص جبنا واحد ستيك. كملها ستيك ستيك. الو، oui كوبا. هادي نحوس عليها هادي، ça va. فور هادي فور. فور، فور. عاود عاود عاود. بكري. شحال زرت البلدان العمري والبر الخالي. لا شيخ. صحيت خويا. راك مع الكتيبة، راك كتب البيت جدد. راني مع الطقطوقه تاعي. ايه، وش عندك وانت تكتب فيها؟ هذه جات تمتم 6 شهور، بانت لي، راك تعرف، ريحت مع شيوخه الحكامه هكذايا، بانت لي، قلت والله غير ندير فيها. الناس ريحه 3 سنين، 4 سنين، انت 6 شهور، انا راني نشوف مازال شوية. اليوم. عيني تضلقي جيت موسخين، عيني تضلقي خديت مسوسين. بكري. اهلا السي الهاشمي. صحة سي الطيب، واش راك؟ والله غير الحمد لله. اسمع، راني قريت في قاع الصور. واش كاين؟ كاين داروا لنا affiche وزادوا هضروا في راديو كروشي. قال لك عشية كاين قعدة شعبية خو خلويه. شيا. اليوم. Salut كاع حبابي، كاع les amis تاوعي، شابه ورده شغلوماتي وردتي، نعطيكم le rendez-vous samedi le week-end prochain le 9، ويعطي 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 ويعطي. هذا هو ال moment اللي واحد يقول فيه اللهم اني صائم. بكري. اليوم. السي محمد، السي محمد، shampoing shampoing، Gel douche، gel douche، shampoing shampoing، gel douche، gel douche، ايه ستي تي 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 ستي واي واي واي. انا شعري زردك وانا صاحبي واي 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 واي. بكري. تفرح خويا. الله يبارك، الله يبارك. وين كنت؟ نعم خويا. ندير الشهادة ان شاء الله. يا خويا والله ما نخيبوا الضياف، هاي تفضل جوز، شدي البونجو خويا العزيز. تفضل. بركة الله. اوه يدي يا علاش يدي يا يدي يا. اليوم. مرحبا بكم les fans ديالنا، معاكم la bande à 16. 16 et demi، back et demi، bonjour et demi. هذه هي اليوم جينا نريبونديو على هذوك زعما les MC. Les MC, la CC, TFC, Talent Plus, TNC, les VC, yeah. ما كاين والو كاع. Bon جينا نريبونديو لهم les MC هذوك الشابين كيكونوا راقدين، راك تعرف نضربكم دوك انا برامج. بلاصتي دخل مرمى لاص ربطي لاص بالك تباصي. ركب تا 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 تا. بكري. مستمعينا الكرام، عودة مجددة لراديو كروشي. الآن راح نسمعوكم واحد الفنان يعني هو جديد لكن أظهر قدرات كبيرة، نخلوكم معاه ونعاودوا نقولوا لكم. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي، شحال قطعوا سراول وشحال بيست سروالي. يعطيك الصحة الشيخ، شرفت لنا راديو كروشي، وعلى هذا رانا سجلنا لك المقطع هذا اللي قدمته لنا في بوبينا وراح نهدوه لك في نهاية الحصة. مستمعينا الكرام ريحوا ديما معنا في راديو كروشي، راح تكتشفوا فنانين واحد اخرين. اليوم عودة مجددة، ما زلنا على المباشر مع الفنان اللي دار حالة هذا الصيف، الشاب بانسو. الشاب بانسو المعروف بأغنية شامبوان شامبوان. شاب بانسو، ماذا بينا لو كان يعني كش ما تطرب المستمعين بكاش استخبار ولا تفضل. C'est bon, c'est réglé خويا كاين. امان امان امان. سيدتي أولا سيدتي، نعود بعد الفاصل. شنو خويا؟ واش كاين؟ ماشي هذا قبيتها. وشنو ماشي هكذا قميتها لي؟ كيفاش قميتها لك؟ لي توتونيوم خويا. توتونيوم، l'autotune ما كاينش لهنا خويا، رانا في الاذاعة لهنا، ما راناش studio d'enregistrement. خويا انا من راح يديروا لي. Bon معليش خويا، دوك نجوزو لك الاغنية تاعك en playback، وان شاء الله نهار تعلم تغني ارواح تجي للبلاطو تاع الاذاعة. هكذا ماشي la six ماشي TF yeah. انت ancien. N'importe quoi. بكري كانوا يقولوا الله يرحم اللي ماتوا خلى الفتات، دوك انا نقدر نقول لك بزقوا لصق، رامي لصقوا صاير. واش راك تشوف l'avenir؟ L'avenir راه ضايعة، هاد الاغنية تعرفها؟ هذه هي. جدك هذا الشوف يدوشوا به ما يغنوش به. زيد خلينا نضربوا برامج. انت يا fromage fruité عندك Audi TT شرتها لك طاطا تيتي. حاجيك تريسيتي نضربك في بوريتي ملك نركب Audi TT، انت يا راس بليختي. Yeah.